طلعي بعيوني وصار حيني. لا لاكشمي استني، طلعي فيني لو سمحتي، خليني اسمع شو بده يقلي قلبك. سمعتي شو بده؟ قلبي عم يسمع وعم يفهم كل المشاعر يلي جواتك، قدران حس فيها. ما بدك تعرفي؟ ما بدك تعرفي دقات قلبك شو عم تقول لاكشمي؟ شو عادة تفيد المشاعر إذا نحن ما رح نلتقي مرة تانية؟ وطالما أنت بتقدر تقرأ مشاعري لازم تعرف كل يلي بدي أقوله، وما في داعي أشرح كتير. أنا وقت بكون بعيدة عنك النور فجأة بيتحول لعتمة وبحس بغصة. أنت أملي بالحياة وفكرة البعد عنك بتقتلني، بحس حالي رح أختنق بدونك. إمتى صرت قريب مني لهي الدرجة؟ إمتى حبيتك كل هالقد؟ ما حسيت على حالي، أنا بدونك ما بسوى شي. أنت الهوى اللي بتنفسه، ما رح أقدر ضل بعيدة عنك ريشي. ما بدي أتركك أو بعد عنك. أنت اللي بتقدر تقرأ عيوني وبتقدر تسمع قلبي شو عم يقول، وبتقدر تحس بإيدي وقت يكونوا عم يرجفوا. منعني إذا بتقدر، رجعني لحضنك مرة تانية ريشي، مسك إيدي حتى أخذ القوة منك. خليك قريب مني لحتى ضل أقدر أتنفس. منعني يا ريشي، أنا ما فيني كون غير إلك، بترجاك وقفني. أنا بحبك كتير ريشي، بحبك من قلبي، ما بقدر قلك قديش بحبك، بس يلي بعرفه أني ما بقدر أعيش من دونك. ما بقدر بعد عنك لحظة، ما فيني بعيد ريشي، بدي تضل معي لنعيش سوا. لا لا، هذا الحكي مو صحيح. دقات قلبي ما عم تقول مثل ما عم تفكر. انت غلطان ريشي، هالحكي بخيالك وبس. دقات قلبي ما دخل بشي، هذا كله كذب ومانو حقيقي. مانو حقيقي؟ لا ريشي. طلعي بعيوني وقليلي لشوف انه كل يلي سمعته ماله صح. لا لاكشمي، انت عم تكذبي، لانه قلبي ما بيغلط ابدا وقت يكون عم يسمع قلبك. انا يلي سمعته صحيح، سمعت قلبك عم يقول انك بتحبيني وعيونك عم يشهدوا. انت بتحبيني حتى اكثر ما انا بحبك لاكشمي. دقات قلبك كشفوا لي كل شيء جواتك. مو صح، انا ما بحبك ابدا، ما بحبك ريشي، ما بحبك. هالشي غلط ريشي، هاي مو رغبتي، هاي رغبتك انت. رغبتك عم تقول انك عم تسمعه، هو اللي بيتمناه قلبك. انا قلبي ما قال هيك شي. بتمنى ما تلومني، انا ما بحبك ريشي، وقلبي مستحيل يقول لي ارجع لك بحياتي، ولا رح اقول لك تمنعني من الزواج لانه ما بدي ابقى بهذا البيت. انا بدي اترك هالبيت. ما بقى فيني ابقى هون اكثر، وانا ما بقى رح كون معك.
طلع نصيبي أعيش مع فيكرانت، هو الشخص اللي رح أتزوج أنا وياه بكرة. هي آخر ليلة إلي بهذا البيت، لهيك جيت لشوفه لآخر مرة. تذكرت الوقت اللي قضيناه سوا، لهيك صرت عاطفية، ولما حضنتني تأثرت، وهالشي طبيعي. بس ما بيعني إني بحبها، أي حدا مكاني رح يتأثر بلحظة الوداع. ريشي أنا عم أقول هالشي ولكني عم أتطلع بعيونك. أنا ما بحبك بنوب. كل البنات بيتأثروا لما بيفارقوا العيلة اللي حضنتهم لفترة طويلة وبيزعلوا كتير، وأنا حاسة بنفس الشعور هلأ، وهذا كل شي. مو متل ما أنا كنت مفكر. اصحى من أوهامك بقى.